أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صلي وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صلي وسلم على النبي المختار يا عزيز و و جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز و جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز و جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صلِّ وسلِّم على النبيِّ المختار، يا عزيز جلّ جلالُه، صلِّ وسلِّم على النبيِّ المختار، يا عزيز جلّ جلالُه، صلِّ وسلِّم على النبيِّ المختار، يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صلي وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صلي وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صلي وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صلِّ وسلِّم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صلِّ وسلِّم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صلِّ وسلِّم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صلي وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صلي وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي نبي المختار يا عزيز جل جلاله صلي وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صلي وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صلِّ وسلِّم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صلِّ وسلِّم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صلِّ وسلِّم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صلي وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صلي وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صلي وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صلي وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صلي وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صلي وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صلي وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صلي وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلال صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلال صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلال صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلال وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صلي وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صلي وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلال صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلال صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلال صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صل وسلم على النبى النبي المختار يا عزيز جل جلاله صلي وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صلي وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صلي وسلم على النبي المختار يا عزيز جل جلاله صلي وسلم على النبي المختار الله لا اله الا هو الحي القيوم لا تاخذه سنه ولا نوم له ما في السماوات وما في الارض من ذا الذي يشفع عنده الا باذنه يعلم ما بين ايديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه الا بما شاء وسع كرسيه السماوات والارض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم الله لا اله الا هو الحي القيوم لا تاخذه سنه ولا نوم له ما في السماوات وما في الارض من ذا الذي يشفع عنده الا باذنه يعلم ما بين ايديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه الا بما شاء وسع كرسيه السماوات والارض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم الله. لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه الا بما شاء وسع كرسيه السماوات والارض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم الله لا اله الا هو الحي القيوم لا تاخذه سنه ولا نوم له ما في السماوات وما في الارض من ذا الذي يشفع عنده الا باذنه يعلم ما بين ايديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه الا بما شاء وسع كرسيه السماوات والارض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم الله لا اله الا هو الحي القيوم لا تاخذه سنه ولا نوم له ما في السماوات وما في الارض من ذا الذي يشفع عنده الا باذنه يعلم ما بين ايديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه الا بما شاء وسع كرسيه السماوات والارض ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم الله لا اله الا هو الحي القيوم لا تاخذه سنه ولا نوم له ما في السماوات وما في الارض من ذا الذي يشفع عنده الا باذنه يعلم ما بين ايديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه الا بما شاء وسع كرسيه السماوات والارض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم الله لا اله الا هو الحي القيوم لا تاخذه سنه ولا نوم له ما في السماوات وما في الارض من ذا الذي يشفع عنده الا باذنه يَعْلَمُ مَا بَيْنَ أَيْدِيهِمْ وَمَا خَلْفَهُمْ وَلَا يُحِيطُونَ بِشَيْءٍ مِنْ عِلْمِهِ إِلَّا بِمَا شَاءَ وَسِعَ كُرْسِيُّهُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَلَا يَئُودُهُ حِفْظُهُمَا وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ الله لا اله الا هو الحي القيوم لا تاخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الارض من ذا الذي يشفع عنده الا باذنه يعلم ما بين ايديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه الا بما شاء وسع كرسيّه السماوات والارض ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم الله لا اله الا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات الأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم الله لا اله الا هو الحي القيوم لا تأخذه سنه ولا نوم له ما في السماوات وما في الارض من ذا الذي يشفع عنده الا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم